ፈጣሪ يوون كابسب فت حنت معلت فرد كم زلا كنفلت كنا أمنا لنا كنا أمنا لنا حلنا هذا يوون كفتاري يوون كابسبات فرد سلازي صنعات هاكن ولكن دلي نافلتكن لحفت أمينكن لا سيطانات تاعك هذا اللي غنا والد صنعات هاك حلنا تام مخلوق زبالة هذه تفلتيا أشوف منو سوي فلت يا بسعود زلس دك خا بمول إن أنا فلتينا ما نسوي فلت ساتر حيوانات بزحتون اللوايا سلازي اللي كي مسلك ناي سب دم ناي بقع دم كي مسلك ناي بقع دم ناي بقع ناي قال ناي دور هو ناي بقع دم كي مسلك ناي سبدم واقع لوي فتارو بقى زي 4 نتر واقع دم سب واقع لو ما نمسك فلتانو واقع ناي سبدم سي واقع لو وعلك حديرك سلازي صنعات يعرفكن يقبل دلي حتى زلكن جل زلكن معنا تدارب حواتنا بصحة حواتنا أول بوشتي شر سلولوركوا حزننا قاسكي سالنا كنا نفرط من هذا الكناني توسخ حواريتا ذهبكناني بتعمية زمسجن كاب عد كاب زلخون وبتن أجوكل أنكرايكن منم جذي عن تقول إلى ينيرية بدالي يزرس عبر تبدالي سي عيرس عزول قاون سخات كن ون كندي بزحد دك أنستيو دويل كنا اللي لقن ناتاتم شر مصول بزحد دك أنستيو أجوكل صراحة نقول نبعث لك حبس انكرا حالي أطرح سلام عدكم تمالي سامبر أجوكل لك أجوكل مغناي إذا تشعنت أنا فلت أيسا حقني حشدي أي فلت حاوريت أي بلي أنا زي وانا حاوريت أقول زعلي ما عنده حشد زي روحه مرجع ذي حوني كم بخم أيام من يري واجلد وضح مرجع كله كنت زارو تدلي خاسي مرجع تغل له عين زلو مرجع تسكن حدث زهدوك عشاء كوي بونتي وأنا كم سياتة غيرة تلك مورا يقول عين زلو مرة تأخذ لهم عين فتت كم زي لفتت لون مرة تأخذ لهم ولا ترين والكم ترين ترين عين زلو مرة تسكيل لهم يفرح لو تعين يتفرح سخات كنت حاسو فرح لي قلي سخات كنيا يفرح خون يوم شفاتو تنفس تيلكي قاسكينا حركينا خمس الجوركينا سلولو الخص واي تقول ده لا قد ده ربس تأمرني على قال يا خمس قال يا تسعتكم يا ما أنت عمر يوم خمس سلولو الخمس كم بعد ما يوصل ما نسبسي كم بعد حيواني لازم أتأكد إن أميتن سلولو ولدت مريش ولا دعي مخالف أبرأت هندي دخل هندي عمتها تدرس أنا حكي لا بدي حريته وزخول لعبة كانت يا خبي دي زرا حكي أبتعي بيت أسوي ودق أنا بيجي بصرو فتحة ويخوني تدليات والعيوة تدليات بعد هذا خيمة أمشي أتنو سدت لي بزحنا جريم هريو لحد عمل تدور حيرو هاو يبا أنا نبرة ولا كنت يبا أدخل لا تكن تسمع لك حصل عبد العلماء نمسل الخونة العلماء بتحسب تستنتن عنده يعني خمسنا هذا يخنا عديت عدي قلت عدونا يقدم سي عدخن ولا تنسمع بس مرجم يا ولا نستيلك عتلي العنانيز بحد نجار مسؤول دخن تسعى يخن أولا أخوات كات يمكن يجي وقت نتنفع العلماء لا ولدنا ولد دخن زرع سمعي لله بحسب نبي تسويكم أنا زخرت هذه ولا عليه تمامون اللي ولا أنا بيتسوي يساعدني
ቤተሰብ كل ቤተሰብ አብዳ ባይቶ ዳሕግዝ ውዕል ናተኻሰስ ሽቋይዶ ናኻተማ ቅርሽ ለውፅስ እንትንባ ካርታ ማለት ሰማዩ ዝውሉ በዓል ተዋልድ ሽወዳ ዘለኽን ወድነኽን ሲኢንክን ቅርሽ ኸናይ ትሳዕና سجمر شفات ولاس حمنش عمد شفات عمد ملا مسامة يوم توي وري أون يوم لقاتلو ورا يوم لقني عمد زغب من شكاية عمد زغب من شفتع ورا يوم حاسيب يدري مش شفاتس عمد قمة الكحوقي مش شفاتس عمد قمة حاسيب كنو بسرعة أي تمازال زنايدر أي تحاسبان أي تمازال كل تعامل زبر حوكس النية يلو حالي لو ولا مستقش قافية أيتم ما لازنا كل تعامل شقال كل تعامل كل تمعلتي زحجر شفتها يلي ولا أول يوم تخاطرون كل تعامل تبيني يروحوا بهوة تلس لا حفظ لي من دوار طفيوة لا ولدي من تفاعل طفيوة كارشي بسبب بعد اللي باخذ محوالي طفيوة ناتقات كتا عشنا تيزي عشنت خلاص أوراني كل عمل كل تعامل تغير خلاص أوراني أو حدود نيو زي قلت النت أو حدود نيو قال تتفق ورت عنك كل تعامل توفير ثمان أساسية أو حدود كل تعامل توفير توهينه ثمان أساس بيود قبل تعال سوي توفير خلاص ما يطلعك صناعتي زي كم قطع أمور أنت حصل هذا غيره كل تعامل وحاوكر إنها يلوك قرشنا حافل كتنا بربالن سيتن لخي عامد هذا عامد كم يجرو شاكينو حاول لك لكن ريموت لو جنزق فل لك كونيو شو كان عامد وارح تتنكر عزيز كبير نجر حدا جنيا نجر بزح حتى والد تتاليكن عسر تشعر خافل كنا لخن حمش تشعر خافل كن بلغ العزيز كنا بإما بتليجرام نادو ورسلكم تايدي أنا حال جزء كوي عبية بزو فيسبوك ونايات كن وترسل كشر مالكو لا أتوب بيزنس كوي حدش بيزنس اللي خمسة أيركم نهاية نقرأكم لومي من الوحش أو حد منقص تحريز قناة سعودي سبكة قال تشكم تدولي أو سعودي يصير يدولي أو عملت ولا عوارح تدولي على بيت لا ولا الدفع ولا بيت سبكة يدولي ولا سبكة تلك أو سعود مريت نقرأكم أو يمنون كل تعامل توفي أمنا حواتنا تقولوا بيوت كم زي اللو تحصل له مثلا واو أو حدود أبي من نيرو يا ترو يا يلي توفي وحاسس تصوير طول سبعة يلي ورد خلاص ما يجوز حدا دخون بنخن وش تخن لفرط خن سبعة حوكم ما كم زي اللو كنا راحوك قال يوم بمحرنيا قال يوم بأرومنيا يزارو خل سحب يمكن كشوف راجع يمكن كان أي حزنيز ودنا غنسي يمكن جنزة يمكن دخان يمكن والوقت كل من سنة على الأقل كاو أبي من اللي تفاسب تخيلوا أتوم مسوز نورو أو حدود أبي من زت أفاقكم سبعة أتوم مسوز نورو عطيكم هم جاكيركم حزو ቤተሰብና ሓውና ምሳኻ ነይሩ ይፍጠረሉ ይፈልጡ እዮም ምሳዬ ተነይሩ ምሳዬ ዝነበረ ሰብ ከመይ ገይረ ኣነ የፈልጥ ይኽእል ኣሎ ይፍለጥ እዩ مساعدهم زنور سبق عطيكم بحقكم مستفعل من ده حزوه موت حوكي التفافع حوكي يفلطي الشيء حذي كمين يلومي كمين يمثلكم لمن تعي حذي كبعد
عدي هساون تقولوا تدليلهم موصنا هليس دلال يوم زي فلت ويك عن الحدود كلهم صنا هليس مرة يوم زي فلت أف لقام زبال لمتاعي أول جل موسعي هبجبل مرحب مهدان حتى مهدان يزي عمن قدي تقاتلوا السوق يحتت متاعي ودنا ويقالنا مسخايا نيرا فترة خيب دومي حتى خلا نيرا خيت بالتوايب موت تقاتيمو أكان مقدال موت تقاتيم آخر ورد بعد توحيد الله هاي ذوين ما معني تاي مصر مركز وعوة هاي ذوين ما معني تاي مصر ودهم مركز وعوة توهايين يوم مويتي عرضوهم يعني وعلى قاتلوا نعلي وين فرطم سبات قاتلوا نعلي ويتم قاتلوا سبات حلفوا دمها ويبعلوا حتى تكمل هاي يرد مصيركم ودخلوا وحدنا شجرة ويتلو أرضوهم نتعرف وعوة مركز وعوة إلى يوم زرقوا قدموا خلوا يعني ربكم قدموا خلوا زرد أسب بحق حدو لبونا أدخلوا ما نمسمى لتيجي لودك يكون لبولك يكون عجز لما حارسه يكون خلا مويت له أربو زبالة سب لو حذوه دم يفلتيز بدم يفلتي بيستر له يسوع أو سعودي حدا مويتي لو مارديوم وس ذا حدا بنورة تحزم وس مويتي لو أرديوم وس تايديو عمل ديو أو حمشور عدي قال لك دويلوس الله بهوتي له مالتي أو سعودي كله أو سعودي عمل سأجمعه لو سعودي وش خينه مريض سعودي خينه حمشور حين عملت حمامتي حذاك أيو شو حتى ورحت الصريخة البيت خاص الكذا ولو كودا قال جين كلت عام ثلاثة عام سي أو سويت تليخة 4 عام 3 عام تدوليخة ولا سبقتل ولا جلس دولي صريخة ولا تدوليخة أو سعودي تغير أنا زول لخو دوركم لو أو حجود يذكر أو رابون أو دمبرن جانا خاتنا هني لو سعودي زل سب تفاير لهم بر أو سعودي وش تقول وارد زول عابيمن لقعت لو سعودي زقاتم يزلو كاوغا على مويتي لزربكم سب بدنبي عتريركم تتحذوا زلكم موت كقاتمنا عليه بدنبي اتزر زلسه منيو كما يجري 5 موتريو بيغا فليتو مني نغيروا من نيرو سخمتنا عليه بمن تأيو زبلت يعاتات اللي لومي بعالتم لو عالتم قاتلهم مركز وعوة زبل ورتك معاتي